ساعات يضربك اليأس، تقول تعبت يزي ما عادش نجم، صعيبة عليا شيء، مانيش باش نجمها، مش متاعي، شو الاخرين مقواهم، ما نلحقش. تلقاك انت au fond plus puissant في الجماعة الكل، mais juste ما على بالكش بروحك. لو كان فقط في اللحظة هذيك كملت وما سلمتش، بعد مدة كي توفى المغامرة تشوف الفرق في النتائج، ترى اللي انت على غير ما تتوقع تطلع انت من الاول. donc نهارة اللي انت قلت سايب عليا مانيش fait pour ça، راك نهارتها tout simplement اكبر غلطة تعملها انك تتخذ القرار انك توقف، you give up، انك tu laisses tomber. أسوأ قرار تاخذه في حياتك، تسلمش.